ضحكوا عليكم وقالوا ان الكيكه بتتعمل ببيض ودقيق. السلام عليكم، عاملين ايه؟ صلوا على النبي ويلا نبدا. بديل البيض في الكيكه هو الحاجه الساقعه، سبرايت، سيفن، اي حاجه من الحاجات الحلوه دي، حتى لو مقاطعه شوفوا اي نوع من نفس الاطعمه دي. يلا نبدا بقى في الكيكه بتاعتنا. هنا جبت 4 بياض بيض، ودي كده كانت خطوه كنت عايز اعملها، وبصراحه عملت شغل انما ايه فوق العالي، ما شاء الله اللهم بارك يعني. فضلت البيض الاول وضربته. تمام، انا بس بوريكم لازم نفصل البيض او حتى البيض ما نكسروش على بعضيه، عشان لا قدر الله لا قدر الله البيضه لو بايظه، البيضه بقت ب6 جنيه، مش كلكم عندكم فراخ زيي، تبقى معاكم البديل. بصوا هنا لما لقيته بيض كده نزلت عليه بالصفار. وهنا بقى حطيت حاجه نسيت اقول لكم عليه او نسيت اصورها اصلا. نص كيس مكون باودر مش محسن كيك. تمام، هنا المفروض دول كوباية ونص، دول كوباية ونص، يعني ده هنا ربع وهناك في قولي شوية كده، فاتنين كوباية ونص. ضربناه لغاية ما القوام كده بقى حلو كده وشربات زي متابعين. وهنا دول ايه ده لبن. تمام، ضربنا السكر لغاية ما ناعم خالص، وبعد كده ننزل عليه باللبن. تمام، بديل اللبن المية، او ايه تاني، بديل المية اللبن او عصير البرتقال. تمام تمام، ده انا كنت بوريكم يعني تعرفوا النص والربع ازاي. بصوا تجيبوا معلقة وتعرفوها من المعلقة، لان كل معلقة يعني من عنده النص من تحت بيبقى فيه اول رسمة اللي هو النص اللي فوق. طيب يلا بينا. بديل السمنة او الزيت مفيش حاجة، يعني متحطوش حاجة مكانه. اللي هو بديل الزبد، يعني اللي هو بديل السمنة الزيت، فهمتوني؟ والنبي وحشيني يا ولاد، عاملين ايه؟ انتوا عارفين بقى عملت مفاجأة لأمي وعملت لها المطبخ دهنت اسود اسود، فخلى حياتنا سودا، والله. بديل الدقيق بقى دي السمونيلة مش السمونيلة، سمونيلة، او دي الذرة، او البقسماط اللي هو النضيف، يعني يكون بقسماط بجد. تمام، هنا بعد ما كل الكلام ده اتضرب في الخلاط ما بين كل ما نحط حاجة ونضربه دقيقة متواصلة، وبعدين نرجع نحط الحاجة اللي بعديها اللي هو المكون اللي بعديه. ده بالنسبة للحاجات اللي بتبقى في الايه، في ال اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله على النبي. في الحاجات اللي في الخلاط، تمام، نزلت بنص كيلو دقيق منخول، حطيت عليه كيس محسن كيك. تمام، يبقى احنا كده حطينا نص معلقة من البيكنج باودر على الخليط اللي في الخلاط وضربناه ضربة، وحطينا كيس ميكنج باودر كيس محسن كيك مع الدقيق. والفانيليا طبعا عايزين تحطوها مع البيض حطوها، مش عايزين تحطوها ما تحطوها، حطوها دلوقتي حطوها براحتكم. تمام، هنا كنت حاسس ان القوام كان عايز شويه لبن، فحطيت له ايه شويه اللبن. ماشي، هو انا ما شاء الله اللهم بارك الكلام ده مشي معايا في صينيه كبيره حلوه، يعني كانت ما شاء الله بالهنا والشفا، كانت كبيره حلوه. تعال اشرب معايا نسكافيه. النسكافيه ده مش مقاطع عشان انا اللي عامله في البيت، ماشي، عشان انا عارف صحابنا يعني. جبت الصينيه بتاعتنا مقاس الله اعلم، حطيت فيها شويه زيت من تحت. ده انت طبعا زيت، انا ما بحطش دقيق، عمري ما حطيت في حياتي للكيكه دقيق. تمام، وبتطلع ما شاء الله اللهم بارك، ولا بتلزق ولا عمرها لزقت معايا. الكيك بالذات ما بحطلوش دقيق في الصينيه. انا حبيت اعمل زي طنط جارتنا، بتسيب شويه كده تحط عليهم شوكولاته وبعد كده تحطهم على الوش. تمام، دي هتجيلكم بعد الخطوه دي، يعني بعد هنا هتجيلكم بقى الخطوه التانية بتاعت اللي هي الشوكولاته اللي هحطها على الوش. تمام، وصلوا على النبي، ودي احلى كيكه اتعملت باحسن بكل البدائل، انا قلت لكم كل البدائل. ماشي، متنسوش تحطوا لايك بقى، واشتراك في القناه، وفعلوا الجرس،
واكتبوا لي كومنت، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واهم من كل ده ما تنسوش تصلوا على الحبيب عشان قلوبكم كلها تطيب. يلا السلام عليكم يا ولاد. دي الخطوة المنسية، اخر شوية حطيت عليهم شوية معلقة اسمه إيه؟ كاكاو، او اللي هو كابري ده، احنا كان عندنا اللي هو الكابري ده. حطيت منه معلقة كبيرة كده، كده وكده كده وكده معلقة، وضربتها حطيتها على وش الكيكة، عشان خاطر لو ما حطيناش بيض تلاقي وشها احمر مش ابيض. فهمتوا ازاي؟ لان الكيكة وعليها بيض، فيها بيض بيديلها لون، بيديلها اللون الذهبي ده بتاع الكيكة. انما لما مبيبقاش فيه كيكة، ما لما مش بيبقى فيه بيض بيبقى عامل ما بيبقاش ليه وش من فوق. تمام، بتنشف بقى من فوق. فالخطوة دي بتعملها طنط لما بيكونوا صايمين في كيك الصيام. ماشي، اعملها بقى اي شكل تعجبكم بقى براحتكم بقى، يعني كل واحد بقى ايه واشكاله. بديل البيكنج باودر الخل وبيكربونات الصوديوم. تمام. بديل الفانيليا بشر البرتقال او بشر الليمون. تمام. ايه تاني بديل؟ ايه تاني حتى ما قلتهوش. مفيش بديل للبن. قلتلكم البيبس او الكولا او اي نوع من الانواع دي يعني. وبنضربها ضربتين والفرن بيبقى سخن مولع. والسلام عليكم.